مين الاشخاص اللي ما بدك تعزمه برمضان؟ اولاد اختي. يعني مين؟ اوف، ليش يا ما بتحبهم انت؟ اختي بدها تجي اهلا وسهلا، اولادها ما بصير يجوا. ليش طيب؟ يعني تخيلي كلاسيكو رمضان اولاد اختي، يعني رمضان يعني الصيام، يعني راسك عم بيجعك، يعني سيكاره، يعني بلا سوس. تخيلي كل هدول كل هدول وتجي لك وجبة دسمة مدسمه من اولاد الاخت. إيه مو هيك، إيه مو هيك. هيك بيعملوا هن يعني معك؟ اولاد اختي، اختي جبت لهم افلام بروسلي ويمكن نجت ويمكن فروج مشوي، جبت لهم افلام يحضروهم. بتقول لهم تدربوا، بعد يومين عنا روح عن خالكم، اسمعي الخطة، بتتدربوا بتحضروهم، ركزي ها، وبتكونوا جاهزين. بعتتهم على الصناعة. هلا قلت لها ليش بعتيهم على الصناعة؟ بتعرفي شو قالت لي؟ شو قالت لك؟ قال راح يجيبوا عدة الخال. أنا امبارح عدة الشوي بدك تفرحيني، لك أنا كيف يعني لك احكي معها، لك احكي معها. شو يعني عدة الخال؟ شو جابوا له يعني؟ لا بس هيك يعني شغلات هيك مؤذية، يعني حديد. اوه كل هاد يعني مطارق، كريكات. قال هيك هدول بحبوا. كل الأولاد بتلعب بألعاب بلاستيك. يعني ايه لازم يعني عشان ما يأذوا حالهم حتى يعني. عادي عادي ما بيأذوا حالهم، فرغوا طاقتهم بالخال. فيا أختي رمضان يعني كريم، يعني نحن نصوم وما.